السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلاب الصف الأول الإعدادي، معادنا النهاردة مع السياحة والمواقع الأثرية في أفريقيا. هنتكلم على السياحة وهنتكلم على المواقع الأثرية في أفريقيا ومشكلات السياحة وكمان الأماكن السياحية الموجودة في أفريقيا. تعالى ناخد أول حاجة. أي مكان علشان أقول عليه المكان ده فيه سياحة لازم يكون فيه شوية مقومات تتوفر في المكان، يعني شوية حاجات. الحاجات دي لو موجودة يبقى المكان ده مكان سياحي، الحاجات دي اللي مش موجودة مكان عادي. الحاجات دي جزء ربنا سبحانه وتعالى هو بيديني المكان، وجزء بقى أنا كإنسان بشتغل عليه، أشغل دماغي بقى، أفتح مخي كده وأظبط مواضيع السياحة عندي. أول حاجة في العوامل الطبيعية: الموقع، المناخ، تنوع الحياة النباتية والبرية، ومظاهر السطح. عندي 4 عوامل طبيعية لو اتوجدوا في مكان بمواصفات معينة يبقى المكان ده مؤهل ان هو يكون مكان سياحي: موقع، مناخ، حياة برية، ومظاهر سطح. موقع، مناخ، حياة برية، ومظاهر سطح. العوامل الطبيعية للسياحة ايه هما؟ موقع، مناخ، حياة برية، ومظاهر سطح. هناقش كل واحدة فيهم وهفهمها لكم، بس أنا عايزاكم الأول تعرفوا ال4 الطبيعي وال3 البشري إيه هما. العوامل الطبيعية لوجود السياحة: موقع، مناخ، حياة برية، ومظاهر سطح. إيه هي العوامل الطبيعية للسياحة؟ موقع، مناخ، حياة برية، مظاهر سطح. يبقى حياة برية مظاهر سطح. خش على العوامل البشرية. العوامل البشرية: الآثار التاريخية، التنوع الاجتماعي والثقافي، الثقافات بتاعت المجتمع، تسهيلات الإقامة وكرم الضيافة. العوامل البشرية تاني هقولها لكم بالراحة: المواقع الأثرية يعني الآثار، تنوع الثقافة، كرم الضيافة. آثار، ثقافة، وكرم ضيافة. آثار، ثقافة، وكرم ضيافة. آثار، ثقافة، كرم ضيافة. آثار، ثقافة، كرم ضيافة. يبقى أنا عندي 4 عوامل طبيعية و3 عوامل بشرية بنقول عليهم مقومات السياحة. يعني الحاجات دي لو اتوجدت بالمواصفات اللي هقولك عليها يبقى القارة دي عندها حاجات سياحية جامدة جدا. تعالى نناقش مع بعض العوامل الطبيعية واحدة واحدة. المقومات الطبيعية: أول حاجة الموقع. أفريقيا موقعها ممتاز. أفريقيا موقعها ممتاز ليه؟ عشان هي بتقع في النص في قارات العالم القديم. عندها آسيا وأوروبا وهي في النص. أفريقيا بتقترب من أوروبا عن طريق البحر المتوسط، فهي كده قريبة من القارات. احنا أخدنا قبل كده إن هي بتتصل بآسيا عن طريق شبه جزيرة سيناء. يعني الدنيا مع قارات العالم القديم جميلة جدا ويروحوا ويجوا بسهولة. تاني حاجة المناخ. مناخنا احنا أفريقيا شمس معظم السنة، ده طول السنة عندنا شمس. عندنا سرطان وجدي واستواء، يعني طول السنة عندنا شمس. عندنا دفء واعتدال مناخ، فالسياح يحبوا يجولنا. واكتر قارة بيجي منها السياح بالمناسبة يعني قارة اوروبا. واكتر فصل في السنة بيحبوا يجولنا منه هو فصل الشتاء. ليه بقى؟ احنا الشتاء عندنا بالنسبة لهم معتدل. اوروبا في الشتاء تحت الصفر، درجة الحرارة بتبقى صفر وانت نازل. فلازم يكون عندنا الشتاء بتاعنا بالنسبة لهم حر وصيف، ويجوا يتدلعوا في الشتاء بتاعنا كأنه صيف عندهم. تعالى ناخد بعد كده تنوع الحياة البرية. الحياة البرية اللي هو النبات الطبيعي، الحيوان البري، الطيور. فاحنا عندنا في أفريقيا تنوع في الحياة البرية اللي بيجذب كتير من السياح. وعلشان الناس بتوع أفريقيا، الدول الإفريقية، فهمت اللعبة دي، عرفت ان احنا بالنسبة لهم النباتات والحيوانات المهددة بالانقراض والجناين والغابات دي ثروة. معظم الدول الإفريقية حولت المساحات الخضراء عندها في أراضيها المحميات طبيعية. تكت بقى وتدخلي تشوفي المحميات الطبيعية وممنوع الصيد، والحيوانات دي نحافظ عليها. أكتر دولة عملت الكلام ده دولة كينيا. احنا في أفريقيا عندنا نباتات وحيوانات وطيور وأسماك كتير مهددة بالانقراض. عندنا كمية كبيرة من الغابات والأشجار والمتنزهات اللي ما كناش حاسين بقيمتها.
فلما فهمنا ان الحاجات دي بتجذب السياح حولنا الاماكن دي لمحميات طبيعيه. ده يساعد على السياحه، خلي بالك ده بينشط السياحه. واكتر دوله عملت كده، الدوله الرائده في تحويل المتنزهات لمحميات طبيعيه، دوله كينيا. خلاص. مظاهر السطح، بص يا سيدي، عندنا شلالات، عندنا انهار، عندنا غابات، عندنا جبال، عندنا سواحل فيها شعاب مرجانيه، كل حاجه عندنا جزر في البحر. كل المظاهر السطح الطبيعيه الخلابه مع اعتدال المناخ اللي بتجذب السياح موجوده في افريقيا. جبال وسهول، والناس بتحب تتسلق الجبال وتتفرج على السهول الساحليه. عندنا شلالات زي شلالات فيكتوريا بالمناسبه، ده مظهر سياحي. عندنا السواحل بتاعه البحار اللي فيها الشعاب المرجانيه. عندنا الصحراء اللي الناس بتعمل فيها سكيتنج وبيستمتعوا بالرملة والشمس وجمال الطبيعة. عندنا الجزر الشهيرة زي جزيرة زنجبار في تنزانيا وجزيرة الجفتون قدام مدينة الغردقة. يبقى أنا عندي جزيرة زنجبار وجزيرة جفتون. جزيرة زنجبار وجزيرة جفتون. هراجع معاك تاني بقى كده الكام دولة اللي أنا قلتهم دول. دولة كينيا رائدة في تحويل المتنزهات لمحميات. شلالات فيكتوريا مظهر جذب سياحي. الجزر اللي بتجذب السياح زنجبار في تنزانيا والجفتون أمام الغردقة. تمام كده؟ دول كده كل المظاهر الطبيعية الموجودة في قارة أفريقيا تجذب لي السياح. خش بقى على المقومات البشرية أو المظاهر البشرية. عندنا في أفريقيا، وإحنا خدنا الكلام ده الترم الأول فمش هتلاقيه موجود صريح كده في الكتاب، حضارة كوش الفرعونية وقرطاج وحضارة أكسوم. إحنا خدنا الحضارات دي صح؟ الحضارات دي سايبة آثار، أهرامات المروة وأهرامات الجيزة، خدناهم ولا ما خدناهمش؟ بيقول لك إن الآثار دي واحدة من مظاهر الجذب السياحي. السياح بييجوا للمناطق سواء اثيوبيا سواء مصر او تونس علشان يشوفوا الاثار الموجوده في افريقيا. يبقى الاثار الموجوده اللي خلفتها يعني تركتها، خلي بالك، الاثار اللي تركتها الحضارات القديمه واحده من عوامل جذب السياح. اديني امثله. اهرامات الجيزه في مصر واهرامات المروه في السودان. تعال خش على تنوع الاجتماعي والثقافي. تنوع الثقافات، بص يا سيدي، الصناعة اليدوية، الاحتفالات الشعبية، الطقوس الدينية اللي بتمارسها بعض القبائل من باب جذب السياح، الطعام الموروث، الأكلات القديمة والوصفات، الفنون، المهرجانات، كل دي ثقافات بييجوا السياح من آخر الدنيا في مواسم الاحتفالات دي علشان يتفرجوا على القبيلة دي وهي بتعمل طقوسها في يوم كذا في شهر كذا. بييجوا يروحوا قبيلة معينة عشان ياكلوا الأكل بتاعهم اللي بيتعمل بالأعشاب والخلطات الطبيعية اللي بيقطفوها من الأرض. كل الحاجات اللي كانت قديمة والقبائل والشعوب لسه متمسكة بيها كتراث بتجذب السياح. زي ما كنا بنقول في المناهج اللي بتاعتكم في السنين اللي فاتت ان في واحد سيوة السياح بييجوا في الوقت اللي بيحصدوا فيه التمور، علشان اهل واحد سيوة بعد ما بيحصدوا التمور بيعملوا وجبة كبيرة لكل اهل الواحة ويقعدوا ياكلوا مع بعض ويغنوا مع بعض في الفترة بتاعت موسم الحصاد. فالسياح بييجوا في الفترة دي. فبعد ما كان الشهر ده من السنة عيد الحصاد بقى اسمه عيد السياحة، من كتر ما الناس بقت بتيجي كتير قوي عشان تحضر الناس وهي بتحصد والناس وهي بتحتفل بعد الحصاد. بالظبط ده بيحصل في كل حتة في أفريقيا. الناس بتيجي عشان تشوف الطقوس الدينية، تاكل الأكلات بتاعت القبيلة دي، تشوف الفنون بتاعت القبيلة دي، تشوف الصناعات اليدوية بتاعت الدولة دي. يبقى التراث الثقافي الموجود في أفريقيا بيجذب السياح. زي إيه تراث ثقافي؟ صناعات يدوية، أكلات شعبية. صناعات يدوية، أكلات شعبية أو أطعمة، يعني هي صناعات يدوية، أكلات شعبية. طقوس دينية، فنون ومهرجانات. طقوس دينية، فنون ومهرجانات. طقوس دينية، فنون ومهرجانات. صناعات يدوية، أكلات شعبية. صناعات يدوية، أكلات شعبية. طقوس دينية، فنون ومهرجانات.
طقوس دينية في المهرجانات. طبعا ده بيخلي السائح يستمتع بزيارة هذه الأماكن، والسياح يحبوا بقى ايه، تلاقي السائح يجي انا عايز اعمل بايدي لو دي صناعه يدويه، اقف معاك وانت بتعمل الاكله بتاعتك لو انت شيف وبتعمل الاكله المشهوره في القبيله. السياح بيحبوا يجوا يتفرجوا ويستمتعوا ويشاركوا بنفسهم. طيب تعالى ناخد تسهيلات الاقامه وكرم الضيافه. تسهيلات الاقامه يا ولاد يعني السائح بسهوله ياخد تاشيره ويخش لك البلد، ولما يجي يخش البلد بتاعتك يلاقي فنادق ويلاقي منتجعات سياحية ويلاقي كل الأماكن اللي هو يحب يقعد فيها بجودة عالية. لما يجي يتعامل مع الشعب يتعامل معاه بحسن ضيافة، يساعده ويقدم له معلومات مفيدة. لما يجي ينتقل من مكان لمكان يلاقي المواصلة اللي هينتقل بيها، يتواصل عبر الانترنت، ما يلاقيش مثلا ما فيش نت، الشبكه مش كويسه، الحاجات دي انا بتكلم بجد والله. البنيه التحتيه، ما هو تسهيلات الاقامه فنادق ومنتجعات سياحيه، بنيه تحتيه عشان يتنقل من الفندق للمكان ده ومن المكان ده للمكان ده. لما يعطل في حته ولا في مكان ويسال حد من اهل الشعب ما يشتغلهوش، ما يقولوش ما اعرفش، ما يسمسرش من وراه وحاجه ام جنيه يديها له ب 50,000 جنيه. هو ده حسن الاقامه وكرم الضيافه. واحنا عندنا مصر وجنوب افريقيا والمغرب واحده من الدول اللي عملت منتجعات سياحيه كتير عشان تجذب السياح وحسنت البنيه التحتيه بتاعتها على فكره. احنا في مصر اخدين مركز ثامن في مساعده الغرباء، ده معناه ان احنا عندنا كرم ضيافه. اي حد اجنبي محتاج مساعده كان هيلب يو، تلاقي نفسك ماشي في حالك وهو ماشي في حاله، تقف تقول له ممكن عايز مساعده، محتاجه اقدم لك حاجه. فده الانطباع ده بيوصل من السائح لبلده وبيوصل لدولته. وفي زي ما هقول لك بقى في الاخر في منظمات بتاخد راي الناس وبتدخل في اليونسكو وتقول رايها، المكان ده يبقى جيد، المكان ده يبقى لا، المكان ده نشطبه من قائمه التراث، المكان ده نحافظ عليه. كل ده بيوصل من ناس بتتعامل فعليا، ما بتاخدش راي وخلاص، ما بتاخدش اعلاناتك في التلفزيون ان انت بلد جميل ومية مية وتقول يلا بينا، لا. الناس بتيجي تعمل تجربه ميدانيه، يشوفوا الفنادق والمنتجعات السياحيه دي تستحق ان هي تاخد نجمه خضراء. وهقول لك يعني ايه النجمه الخضراء، بس خليك قاعد تفكر شويه. الاماكن دي كويسه، البلد دي فيها بنيه تحتيه فعلا. انا لو عايزه، انا قاعد اخد فندق في القاهره وعايزه اروح اسوان، هاخد وقت قد ايه؟ البنيه التحتيه، الانترنت عامل معايا ايه؟ اتواصل مع بلدي واخلص شغلي وانا قاعد بتفسح هنا. هيمشي الكلام ده في مصر ولا مصر دي دوله اي كلام؟ حاجات كتير قوي. ولو اتحطيت في مشكله وممكن يفتعلوا مشكله، شوف اهل البلد هيتعاملوا معايا ازاي، كم واحد هيضحك عليا وكم واحد هيساعدني. فاحنا في عام 2021 احنا كمصر خدنا مركز ثامن عالميا في مساعده الغرباء، وده دليل على كرم ضيافتنا وحسن تعاملنا مع الاجانب. الاجانب ده اي حد مش مصري اجنبي، سواء عربي او اوروبي. طيب دي كده مقومات السياحه، حاجات موجودة في مصر وفي أفريقيا بتجذب السياح. يستحق إن احنا نقول على قارة أفريقيا قارة سياحية. في حاجتين عايزة أقولهم لك. أول حاجة، السياحة مهمة، هي السياحة لأفريقيا مهمة، بتدخل لنا فلوس، عملات أجنبية، دخل أجنبي، بتوفر فرص عمل للناس. كل دول حاجات انتوا حافظينهم من قبل كده على فكرة. خلاص، ممكن واحد سائح أجنبي يجي مصر أو يجي أي دولة في أفريقيا يعمل سياحة، فيطق في دماغه مشروع معين هو هيعمله، يشغل الناس ويستثمر في المكان ده ويكسب أضعاف اللي بيكسبه، فيعمل استثماره في مصر أو في أفريقيا. يعني كمان السياحة بتجذب الاستثمارات، يعني هي مصدر للدخل القومي، بتدخل لي عملات أجنبية، بتشغل الناس، يعني بتوفر فرص عمل، بتجذب الاستثمارات، بتساعد على تبادل الثقافات. الناس اللي بتجيلنا بتتعلم مننا ثقافات، واحنا كمان باحتكاكنا بيهم بنتعلم منهم ثقافات، يبقى تساعد على تبادل الثقافات. 5 حاجات مهمين للسياحة: مصدر للدخل الأجنبي والعملات الأجنبية، دخل قومي، عملات أجنبية، دخل عملات أجنبية.
تجذب الاستثمارات وتوفر فرص عمل. تجذب وتبادل الثقافات. وتبادل تاني. السياحة دخل قومي وعملات أجنبية. دخل فرص عمل واستثمارات. فرص عمل وتبادل الثقافات. الثقافات. تعالى بقى أقول لك، قبل ما أقول لك إن السياحة في أفريقيا عندها مشكلة، وإن إحنا يا عيني رابع قارة من حيث عدد السياح. شوف إحنا عندنا أماكن جامدة جدا ومقومات طبيعية وبشرية جامدة جدا، مش عند أي حد زينا، ومع ذلك عدد السياح قليل وبيقل. بس قبل ما أقول لك بقى ليه والكلام ده، تعال أقول لك على الأماكن السياحية الأثرية الحلوة اللي في أفريقيا. والله عندنا حاجات جميلة. مدينة لالابيلا. المدينة الصخرية لالابيلا بتقع في دولة أثيوبيا. ايه الحلو اللي فيها بقى؟ دي كنايس محفورة جوه الصخور، حافرين من الصخور، عاملين كنائس جوه الصخرة. يعني هي صخور موجودة في الطبيعة عادي جدا، فهم جوه الصخور دي عاملين كنائس بتعود للعصور الوسطى. دي سياحة دينية مسيحية، حاجة مهمة جدا. مجموعة من الكنائس جوه الصخور تعود للعصور الوسطى. كنيسة أثرية، يعني زي ما احنا بنروح نزور اماكن اثريه شبه الكنيسه المعلقه في مصر، وشبه مثلا كنيسه المهد في فلسطين. دي اماكن اثريه عدى عليها سنين، فده مناطق تراث. مدينه لامو دي في دوله كينيا، دي اقدم مستوطنه قعد فيها الناس في شرق افريقيا. مدينه لامو البيوت اللي فيها معموله من الصخور ومن خشب المانجروف. مدينة لامو مركز للثقافة الإسلامية وكمان الثقافة السواحلية، وإحنا خدنا موضوع الثقافة السواحلية مع اللغة السواحلية في تعدد اللغات في أفريقيا. يبقى أنا عندي أول حاجة خدتها مدينة لالابيلا. لالابيلا دي في أثيوبيا، ومدينة لامو في كينيا. دلوقتي هناخد منتزه كليمانجارو. منتزه كليمانجارو بقى يا ولاد، دي بتقع في دولة تنزانيا اللي فيها جبل كليمانجارو. جبل كليمانجارو ده بقى ايه حكايته؟ احنا خدنا قبل كده ان هو جبل بركاني، وخدنا قبل كده ان من كتر ارتفاعه على قمته فيه جليد. يبقى جبل بركاني بيتراكم على قمته الجليد، بيحيط بيه غابات وحشائش بيعيش فيها حيوانات ثديية مهددة بالانقراض. الحيوان اللي بيلد اسمه ثدييات، يعني في حيوانات بتبيض البيضه وترقد عليها لحد ما تفقس وتبقى الكائن النون الصغنن. في حيوانات بتولد، صح؟ دي اسمها ثدييات. فالمكان اللي حوالين جبل كليمانجارو فيه ثدييات مهدده بالانقراض. فيعني جبل بركاني على قمته تلج، حواليه غابه فيها حيوانات ممكن تنقرض، دي على طول محميه طبيعيه ومزار سياحي. المدينه الرابعه وهي مدينه جميله. مدينة جميلة في دولة الجزائر، دي مدينة بتعود للتاريخ الروماني، آثار رومانية. مدينة منظمة تنظيم روماني مذهل، مدينة مبنية فوق الجبال. المدينة دي ارتفاعها 900 متر فوق البحر. يبقى مدينة جميلة هياكل المباني بتاعتها على ارتفاع 900 متر فوق البحر. تنظيم إداري ميداني مذهل، متنظمة، شوارعها متخططة بنظام مذهل، بتعود إلى التاريخ الروماني اللي بناها الرومانيين. طيب اللي بعده محمية غابة دجا. محمية دجا في الكاميرون، دي واحدة من الغابات المطيرة اللي فيها تنوع بيولوجي. تنوع بيولوجي يعني فيها حيوانات، فيها طيور، فيها كائنات حية ثديية برضو مهددة بالانقراض. خلاص؟ تعالى بقى نتكلم على دور اليونسكو في حماية التراث الطبيعي والثقافي. بصي يا ستي، منظمة اليونسكو احنا عارفين ان هي، اتفضل اقعد. ما بعرفش مش عايزه اقعد. عماله من بدري اقعد. ابعد عن المعز. منظمة اليونسكو احنا عارفين ان هي بتحمي التراث، سواء كان آثار او محميات طبيعية
في كل العالم. هي مهمتها ان هي بتحمي التراث في العالم. منظمة اليونسكو فيها اعضاء، دول اعضاء. الدول الاعضاء مهمتهم ان هم يعملوا سيرش على الاماكن الاثرية والتراث الطبيعي في العالم. المكان ده تراث، اروح ادرسه اشوفه هو بجد تراث ولا ده اي كلام. لو لقيته فعلا في المواصفات اللي تستاهل ان هو يكون تراث، اعرض على مجلس المنظمة ان انا عايز احط المكان ده في قائمة التراث، والمنظمة تصوت المكان ده مقبول ان هو يكون ضمن قائمة التراث، لا المكان ده مش مقبول ان هو يكون ضمن قائمة التراث. ده دور الدول الاعضاء في منظمة اليونسكو. اجمع معلومات عن كل الاماكن الاثرية في كل العالم، معلومات وبيانات، واشوف الكلام وادرس طبيعة المكان والحاجات دي كلها، علشان بالاراء اللي بيجمعوها الدول الاعضاء في منظمة اليونسكو يبداوا يصوتوا. ناس موافقة المكان ده يكون قائمة التراث، ناس لا انا مش موافقة، ونشوف اغلبية الاصوات. ومنظمة اليونسكو ساهمت في انقاذ كذا مكان جوه افريقيا من الضياع، ان هو يبوظ وهو مكان تراث. خلاص طيب. واماكن كتير في افريقيا منظمة اليونسكو ادرقتها ضمن قائمة التراث العالمي. زي ما انا بقى قلت لك من شوية، للاسف احنا السياحة عندنا في افريقيا مش احسن حاجة. يعني احنا رابع دولة على مستوى العالم، رغم ان احنا عندنا اثار كتير جدا، رغم اننا عندنا محميات كتير جدا، رغم ان احنا مناخنا جيد ومتميز عن باقي قارات العالم. بس هقول لك ليه عندنا مشاكل في السياحة. ايه هي المشاكل اللي عندنا في السياحة؟ بعض الدول الافريقية مناخها قاسي، قسوة المناخ في بعض الدول، قسوة المناخ في بعض الدول، كثرة الأمراض. يبقى واحدة قسوة والتانية كثرة. قسوة المناخ في بعض الدول وكثرة الأوبئة والأمراض في بعض المناطق. مناخ الدول قاسي وفي بعض المناطق فيها أوبئة. ضعف البنية التحتية في بعض الدول. مش أنا قلت لك مصر والمغرب وجنوب أفريقيا بيحسنوا البنية التحتية بتاعتهم، بس في دول تانية ما بتحسنش البنية التحتية بتاعتها. يبقى ضعف البنية التحتية، نقل ومواصلات وإنترنت، زي ما أنا اتكلمت الحصة اللي فاتت عن البنية التحتية. في بعض الدول ما بتحسنش البنية التحتية. في بعض الدول عندها نزاعات سياسية وحروب أهلية ونيلة على دماغهم بيطفشوا السياح. يبقى أنا خدت أول حاجة ظروف مناخية قاسية، أمراض وأوبئة، ضعف البنية التحتية، صراعات سياسية. آخر حاجة بقى، السكان المحليين في أفريقيا بيتكلموا باللكنة المحلية بتاعتهم، ما بيعرفوش يتكلموا إنجليزي. فلما السياح بيتكلموهم أيا كان السائح، اللغة الوسط بيننا وبينهم الإنجليش. فما إن سكان البلد ما بيعرفوش يتكلموا إنجليزي، السائح يتوه ويموت ويتسرق ويتقتل ومحدش فاهمه هو بيقول إيه. فده بيطفش السياح. يبقى عندي 5 معوقات للسياحة. عندي كم معوق؟ 5 معوقات. قساوة المناخ، وكثرة الأمراض، ضعف البنية التحتية، صراعات سياسية، والسكان المحليون لا يجيدون الإنجليزية. السكان المحليون لا يجيدون. أفريقيا تسكت؟ مصر تتفرج؟ لازم نقول جهود أفريقيا ودور مصر في تنمية السياحة. تعال الأول نتكلم على جهود أفريقيا. بص يا سيدي، أي جهود في تحسين الزراعة، الصناعة، الرعي، التجارة، خش على أجندة 63. اديله على طول، ارميله واحدة 63 على طول كده. 2063. أجندة 2063 بتتضمن برنامج للتنمية السياحية. دي أول حاجة هتقولها له. أول ما يقول لك جهود أفريقيا في أي حاجة أقول له أجندة 63. إحنا دي نقطة إحنا حفظناها خلاص. يبقى أجندة 63 فيها بنود لتنمية السياحة. أفريقيا اشتركت مع منظمة السياحة العالمية لتنمية السياحة. يبقى أجندة 63 فيها بنود لتنمية السياحة.
أفريقيا اشتركت مع منظمة السياحة العالمية للسياحة. بعض الدول الإفريقية أصدرت مبادرة نيباد. 5 دول إفريقية عملت مبادرة نيباد عشان تطور البنية التحتية وتحمي الموارد الطبيعية وتدرج السياحة ضمن أهم الموارد اللي بتدخل دخل للقارة. اسمها مبادرة نيباد. يبقى أجندة 63 تنمية السياحة، تعاون بين الاتحاد الإفريقي ومنظمة السياحة العالمية، إطلاق 5 دول إفريقية مبادرة نيباد، التعاون الإفريقي مع منظمة اليونسكو عشان تدخل مناطق كتير في أفريقيا ضمن قائمة التراث العالمي، لدرجة إن منظمة اليونسكو عملت يوم للاحتفال بالثقافة الإفريقية 24 يناير من كل سنة. وبعدين أفريقيا عملت حملة اسمها اكتشف أفريقيا، تعمل إعلانات ودعاية لكل حتة في العالم، توريهم اكتشف أفريقيا وتدينا مكان ومعلومات عن المكان ده، تراث احنا نحب نزوره، فضلنا يقتلنا نروح نزوره فنروح نزوره. الواد ده عازمني على رحلة اروح ازور اماكن كتير في افريقيا، خلاص. وهكذا بقى حملة اكتشف افريقيا. يبقى افريقيا عملت 5 حاجات نقولهم بسرعة وبعدين نقول اسئلتهم بالتفصيل. اول حاجة حطت بند في اجندة 2063 لتنمية السياحة. الاتحاد الافريقي يتعاون مع منظمة الصحة العالمية عشان ينمي السياحة. 5 دول افريقية عملت مبادرة نيباد علشان تحافظ على الموارد الطبيعية وتطور البنية التحتية. وبعدين افريقيا تعاونت مع منظمة اليونسكو وعملت يوم للتراث الافريقي اللي هو يوم 24 يناير. افريقيا اطلقت مبادرة اسمها اكتشف افريقيا. بالنسبة لأجندة 2063 احنا هننمي السياحة المستدامة ونبين أهمية السياحة للاقتصاد بتاع أفريقيا. العمل المشترك بين الاتحاد الأفريقي هنمي السياحة المستدامة ووفر فرص عمل للشباب بعد ما دربهم على كيفية التعامل مع السياح. العالم كله بيتوجه للسياحة المستدامة. مستقبل أفريقيا إنها تعمل سياحة مستدامة. احنا بنعمل زراعة مستدامة، تعدين مستدام، صناعة مستدامة، ولازم يكون سياحة مستدامة. أعمل إعادة تدوير للمخلفات. كل المنشآت السياحية بتعمل بطريقة لا تلوث البيئة. الوسائل بتاعتها تشتغل بالطاقة النظيفة. أخليها كلها بتعمل بالطاقة الخضراء والطاقة الكهرومائية، كلها طاقة نظيفة. هقولك دلوقتي وإيه النجمة الخضراء. استني عليا، هنعيد تاني بسرعة. على المستوى الإفريقي أجندة 2063 عايزة تعمل إيه؟ عايزة تعمل سياحة مستدامة وتزود مساهمة السياحة في الاقتصاد الإفريقي. التعاون بين الاتحاد الإفريقي ومنظمة السياحة العالمية هينمي السياحة المستدامة ويوفر فرص عمل للشباب بعد ما دربهم على التعامل مع السياح. مبادرة نيباد دول 5 دول إفريقية، خلي بالك منهم مصر وجنوب أفريقيا. 5 دول إفريقية منهم مصر وجنوب أفريقيا. عايزين يعملوا إيه؟ عايزين يطوروا البنية التحتية ويحافظوا على الموارد الطبيعية ويحطوا خطة لتنمية السياحة في أفريقيا. التعاون بقى بين اليونسكو والاتحاد الإفريقي عشان ينمي السياحة الإفريقية حط يوم عالمي 24 يناير ده عيد للسياحة في أفريقيا. طيب حملة اكتشف أفريقيا عشان أنشط السياحة في أفريقيا. خش بقى على دور مصر يا معلم. مصر أم الدنيا. مصر حطت استراتيجية عشان هي كمان تنمي السياحة المستدامة. فبالاستراتيجية بتاعت مصر توصل لعام 2028 يكون عندنا 30 مليون سائح سنويا لمصر. أنا هحط خطة من وقت وضع الخطة لحد 2028 أقعد أحسن في السياحة وأنمي في السياحة وأحسن في الفنادق، في المنتجعات السياحية، في الطرق، في البنية التحتية، عشان وصولا ل 2028 ما لا يقل عن 30 مليون سائح بالراحة كده وإحنا مش عاملين أي مجهود يجوا يزوروا مصر. تمام؟ تاني حاجة عملتها مصر إن هي حولت تلت الفنادق والمنتجعات السياحية والقرى السياحية والحاجات دي إن هي فنادق خضراء صديقة للبيئة. فنادق خضراء صديقة للبيئة
مساحات خضراء، بعيد تدوير المخلفات، الطاقه المستخدمه تكون طاقه نظيفه. والفنادق دي فعلا حصلت على النجمه الخضراء. يعني السائح وهو بيعمل سيرش كده عشان يحجز في الفندق ولا الاوتيل ولا المنتجع السياحي ولا القريه السياحيه، واحده من المواصفات اللي لازم يلاقيها في المكان اللي نازله انه يكون حاصل على النجمه الخضراء، زي شهاده تقدير كده فيها نجمه خضراء، يكون الفندق ده بيراعي المواصفات العالميه للسياحه المستدامه. ودي شهاده لازم الفنادق تعلقها. الفنادق اللي اخداها ما ينفعش اشيلها احطها في الدرج، ده انا لازم اعلقها واكتب على النت من ضمن الاعلانات اللي انا بحطها على المكان بتاعي اللي انا عامله ده انه حاصل على النجمه الخضراء. يعني الراجل ده ما بيلوثش البيئه، عنده مساحات خضراء، المخلفات بتاعته بيفصلها ويعيد تدويرها، وبيستخدم في كل الاجهزه والحاجات بتاعته وسائل طاقه نظيفه. ففعلا تلت الفنادق اللي موجوده في مصر حصلت على النجمه الخضراء، وده معناه ان هم بيقللوا الاثار السلبيه للسياحه على البيئه. تقليل ليه خدوا النجمة الخضراء؟ عشان قللوا الاثار السلبيه للسياحه على البيئه، بيعيدوا تدوير المخلفات، عندهم مساحات كبيره خضراء، بيستخدموا طاقه نظيفه في الاناره وفي كل الوسائل بتاعتهم. ده معناهم ان هم فندق او قريه سياحيه صديقه للبيئه، فتحصل على النجمه الخضراء تقدير من الدوله. ودي حاجه بقى يستغلوها ويعملوا اعلانات عليها وتبقى الدنيا حلوه. يبقى المكان السياحي ده بيقلل، انا مش هقللها قوي يعني مره واحده لان انا لسه ما وصلتش 2028، بس كل الاثار السلبيه اللي بتحصل من السياحه للبيئه انا بقللها. خلاص؟ طيب احنا كده خلصنا درسنا. عايزه اشوف كومنتاتكم ولايكات، شير كتير قوي للفيديو. هنحل تدريبات الدرس. اي سؤال هيقف معاكم هتحطوه لي في الكومنت وانا هرد عليه. اشوفكم في درس جديد. سلام عليكم.